قلب الثامل الماء والزهر مع زهري لحظ الموقلي. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم تيملي غزيل عقيق لي. قطفته من وجنة من لثم ورد الخاجل، فقال بستني فلم يجد بالقوبل. وقلت وصوص واصلا، فجاء صوت من علا فقال لا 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 وقد غدا مهرولي. والخوذ مال اضطرب من فعل هذا الرجل، فولولت فلي ولي ويل لي. فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي، لما رأته أشمط يريد غير القوبل. وبعده لا يكتفي إلا بطيب الوصل لي. قالت له حين كذا انهض وجد بالنوقل، وفتية سقونني قهوة كالعسال لي. شممتها بآنفي أزكى من القرنفل، في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي. والعود دندن لي والطبل طبطاب لي، طب لي. والرقص قد طاب لي والسقف قد سقسق لي. شوى وشاهش على ورقص فرجلي، وغرد الغمر يصيح مالل في ماللي. ولو تراني راكبا على حمار أهزلي، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجلي. والناس ترجم جاملي في السوق بالقلقللي، والكل كعكعك خلفي ومن حويللي. لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل، إلى لقاء مالك معظم مبجل، يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدام لي. أجر فيها ماشيا مبغددا للذيل، أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصل. نظمت قطعا زخرفة يعجز عنها الأدبل، نقشتها بأنملي على صخرة من جبلي. أقول في مطلعها صوت صفير البلبل،